أجيك أجيك والشعر بالفخر تغنى بك، واكتب على صفحة اذنك صادق النجوى، كأني اسمع هواك يقول وش جابك، وقلوبنا الخضر تتبع درب من تهوى، وانتي سما والمشاعر تشبه سرابك، والطير دون السما والله ما يقوى، اتفقد سكيك تحمل ريحة احبابك، من بد كل الاماكن كنتي المأوى، من قلعتك كم رقت ارواح غيابك، واضدادك تحدروا من سرتي العلوى، والجامع اللي حفظ ما ضمه كتابك، اركانه تأسست عالبر والتقوى، ياما من اصوات تلهج وسط محرابك، رقت عقول وسقت قلب ولقت فتوى، للعلم جايع وقف مرة على بابك، وانتي فتحتي له وقدمتي الحلوى، يا كيف يضمى في وقت القيظ طلابك، والعلم ينساب كأنه دارس، وتروى من فيضه نخيل تتغذى من ترابك، والما يوسط السواق البر ما يحوى، حتى إذا بللت الأمطار أهدابك، قمتي مثل طفلة بفراحها نشوى، وإذا لمحت التعب في عيون شيابك، عرفت وش تعني الراحة وكم تسوى، للحين يخطف بريق الفضة أغرابك، كل ما يمر الزمن فخارك بيقوى، للبايع الشاري المستام أبوابك مفتوحة حتى قبل لا تدرس الجدوى، وإن كان زحمة قلوب الناس تزهابك، بكتب على صفحة إذنك صادق النجوى، ما بس شعر احتفى بنزوة وتغنابك، هنا احتفى العالم الإسلامي بنزوة. فهد الأغبري.